السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال وفي احسن صحة وعافية وانتوا بتشوفوا الفيديو بتاع النهاردة. انا روبي مصرية عايشة في تركيا، لو اول مرة تشوفوني. هبدأ النهاردة اليوم بتاعي بالقهوة وهاكل حاجة حلوة كده معاكم. البسبوسة دي احنا عاملينها مع بعض في نهاية الفيديو، خليكم معانا وهنشربها انا وزوجي العزيز، وهتعرفوا دلوقتي رأيه في البسبوسة. بصراحة خليكم معانا. يلا بقى دوق وقول لنا ايه رأيك بصراحة من غير مجاملات، بالله عليك. انا قلت لك رايي من امبارح لما عملتها بالليل. بصراحه يعني انا بالليل لما جيت ما كنتش مصدق. كان عندنا ضيوف، فلما جيت شفتها قلت لها هي هم جابوا لنا الهريسه دي وهم جايين. فمن كتر جمالها وطعمها، الديكور بتاعها، طريقه التقطيع، طريقه التقديم، يعني كنت مستحيل يجي في دماغي ان احنا عاملينها في البيت. لكن حقيقه انا اتفاجئت، طعمها جميل جدا جدا جدا. الفهنة. يعني اكنها من مكان، ومكان غالي يعني. يوسف أسطى هنا، مكان بيعمل الحلويات ديت، هو تقريبا احسن حد في اسطنبول بيعملها كده بالظبط. بحبش يا يسلم جماعة. ايدك والله. ما بحبش اشكر في نفسي كتير. بألف هنا وشفا. يلا هنقعد بقى احنا نشرب القهوة بتاعتنا وخليكم معانا. خلصنا بقى فطارنا وخلصنا قهوتنا وحلينا، والحمد لله، ربنا يا رب يديمها نعمة ويحفظها من الزوال. دخلت على المطبخ، كان عندي فول. آم، بس جابوا لي الفول المرة دي بصراحة مش حلو، جابوا لي اللي هو الحبة الكبيرة دي، والقشرة بتاعتهم كانت يعني هو اخد وقت لغاية ما استوى. بس طريقته حلوة جدا، انا بعمله دايما، بس الفول المرة دي مش يعني الفولايه نفسها مش حلوه، لكن الطريقه حلوه جدا زي ما انتم شايفين كده. ببشر عليها جزرايه، وبحط ليمونيه بغسلها كويس وبحطها بحالها. وبحط كمان لو عندك حبه عدس ممكن تحط شويه عدس صغيرين، عدس اصفر. وانا بحط معلقه التوابل دي بس مليانه من الكركم، بيمنع الاكسده وبيمنع ان الفول يسود، وبيدي ريحه حلوه، بيغطي على ريحه الفول. انتوا عارفين ريحه الفول ساعات كده في ناس بتتضايق منها في المطبخ. لما بتحطي بقى الكركم دوت بصراحة يعني ايه، بيقضي بنسبة 80% كده على ريحة الفول. وبيخلي لون الفول حلو جدا. تمام تمام. بصوا بقى، عايزه اقول لكم المقطع اللي فات دوت بتاعي انا وعمرو جوزي. ده كان النهارده، لكن الفيديو كله متصور امبارح. انا طبعا عملت البسبوسه دي. عشان طبعا كان جيراني بعتوا لي رساله على الموبايل، قالوا لي ان احنا ايه لو انت فاضيه النهارده، احنا هنيجي نسهر معاكي شويه. فبصراحة قعدت افكر يعني ايه اعمل ايه. هما بيحبوا قوي ياكلوا كيك شوكولاتة اللي هو بالشوكليت شيبس ده، بيحبوا ياكلوا من ايدي خالص. بس طبعا كل ما يجوا أنا هعمله، فمرضتش بصراحة اعمله. فكرت في حاجة شرقية مصرية هما مش متعودين عليها، ما يعرفوهاش. يعني هو هنا البسبوسة يعني بتلاقي محلات معينة كده، ومش موجودة في المنطقة بتاعتنا هنا. يعني ما فيش في المنطقة بتاعتنا هنا حد بيعمل البسبوسة دي. بتبقى موجودة بقى في منطقة الفاتح ومنطقة أكثر، المنطقة اللي بيبقى فيها تجمعات عرب بقى وكده، اللي هم الناس اللي بيعرفوا أساسا الحاجات دي. فبتبقى متواجده هناك، لكن هنا ما فيش، هما هنا ما يعرفوهاش. ففكرت ان انا اعملها لهم. طعمها حلو جدا جدا. بس انا جوزي متعود يعني الحلويات اللي هنا بيبقى سكرها عالي جدا جدا، فهو بيسالني الاول لان هو شك ان هي ممكن تبقى معموله في البيت. هي طبعا محطوطه بشكل جميل، ومتقطعه محطوطه في اطباق ومتقدمه بشكل جميل، مع ان والله ده العادي، انا بعمل كده دايما. بس ما اعرفش هو ليه المره دي شك. قال لي اولا ريحتها فظيعه قوي، قال لي هي دي الجيران جايبينها ولا ايه؟ قلت له لا، ده انا اللي عاملاها. قال لي بجد؟ لان هو بيطمن عشان لو سكرها عالي واحنا مش شارينها من بره، او هي جايه لنا هديه، فمش هياكل منها كتير.
فلما دقها بصراحه والله العظيم ما صدق، يعني هو كل اللي انا بعملها على فكره هما بيتفاجئوا كده بنفس المفاجاه كده، يقولوا لي لا والله احنا مش مصدقين. هي بصراحه طعمها حلو جدا ومش مكلفه خالص والله يا جماعه، وسهل جدا ان هي تتعمل، وسهل جدا تنجح معاكي، لان بصي ولا بتحطي فيها زبادي ولا بتحطي فيها ولا بتحطي فيها اي حاجه، ولا غلبه، مش غلبه خالص. انت بتحطي المكونات على بعضها، بتدخليها الفرن، تعملها الشربات بتاعها، والشربات بيبقى خفيف وخلاص على كده. تمام. بس انا عملتها طبعا بدري شويه. مثلا الضيوف جولي مثلا على الساعه 7:30، انا كنت عملتها من الساعه 2 كده، 2:30 بعد ما خلصت الغدا. رحت عاملاها على طول وحطاها ومديها الشربات بتاعها، وسبتها نفشت بقى كده وبقت تحفه تحفه تحفه. هي طبعا لما بتتاكل سخنه بتبقى جميله، لكن لما بتبات او تقعد وقت طويل 3 4 ساعات، تحسي انت بتتحكمي في تقطيعتها، بتبقى مظبوطه التقطيعه بتاعتها. بتبقى شاربه الشربات بتاعها كويس، وبتبقى رائعه بصراحه. عايزه اقول لكم الجيران لما اكلوها والله العظيم عارفين يعني، قعدوا يشكروا فيها جدا، وقعدوا يتكلموا بينهم وبين بعض كده قد ايه هي كانت جميله وطعمها حلو. انا عايزاكم تجربوها بطريقتي وتقولوا لي رايكم فيها ايه. زي ما انتم شايفين قعدت ارغي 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 كالعاده، بس انا بحب دايما اتكلم معاك والله العظيم. بحب جدا اتكلم معاك، وربنا يخليكم ليا يا رب، ويديمكم نعمه في حياتي. طبعا زي ما انتم شفتوا كده، بعد ما حطيت الفول على النار، الفول اخد حوالي 9 ساعات على النار لغايه ما استوى، وطبعا انا سبته بقى على النار، وقلت ايه ادخل اعمل المطبخ كده. زي ما انتم شايفين كان المواعين دي كلها موجوده. فقلت طبعا كان غسلت الاطباق برضو، كان فيها اطباق وكان فيها حاجات، فقلت اشطب المطبخ كده واروق الدنيا علشان اعمل الحاجه اللي انا عايزه اعملها كده بروقان، ولما جوفي يبقوا جايين ما يبقاش ورايا بقى اي حاجه. بصوا زي ما انتم شايفين كانت الرخامه دي بتغلبني جدا جدا جدا، ما عندكوش فكره يعني. عارفين هنا رخام كده غلس شويه، اللي هو الرخام الصناعي ده، مش زي اللي احنا متعودين عليه خالص. اقل حاجه بتبقع فيه، يعني لو حطيتي فيها حاجه فيها كركم تلاقي الرخامه عملت اصفر. لو وقعتي اي حاجه عليها بتحسي ان لونها بيغير في ساعتها. فمن وقت للتاني كده انا بجيب اللي هو السائل الاصفر دوت، حلو جدا جدا هنا، ومزيل للدهون ومزيل للبقع وكل حاجه. فبيبقى حلو جدا بصراحه. فانا رشيت شويه كده على الرخامه وعلى الحنفيات وعلى السيراميك بتاع الحيطه. يعني قلت بقى ايه اروق كده شويه على الرخامه دي، عشان بصراحه عملت اسيه يعني بصراحه. فزي ما انتم شايفين كده غسلتها كويس جدا ونضفتها وعقمتها ومسحتها، وخلاص على كده بشطب بقى في المطبخ بتاعي. بصوا يا جماعه، الفول والله العظيم مش غامق. هو المنطقه ديت في المطبخ عندي بتحسوا ان هي ايه، عشان يعني تحت الشباك، مش قريبه من الشباك من فوق، فتحسوا الاضاءه بتاعتها مش حلوه جدا. ماشي. بس الفول هتشوفوه دلوقتي. دايما بقول لكم الكلام دوت، لاني انا دايما بحب اصور في المنطقه دي، عشان الفيشه والهاند بلندر قريب من المنطقه دي، فعشان كده بتبقى ضلمه شويه. بس بصوا لونه بيبقى عامل ازاي. عايزه اقول لكم طبعا انا ما بنستغناش ابدا عن الفول ده، الفول اساسي عندنا. انا بضربه بالهاند بلندر عشان احنا بناكله كده، لكن انت لو مش بتحبيه مثلا مخلوط او كده، واحنا بنحبه يبقى بالمنظر ده كده، وبنحط عليه الطحينه وفلفل اخضر بقى وتوابل وزيت زيتون وكده، بيبقى طعمه تحفه. فانا زي ما انتم شايفين كده انا بضربه بالهاند بلندر وبشيله في التلاجة. بشيل مثلا علبه ولا علبتين على حسب استخدامنا، احنا طبعا بناكل منه كل يوم على الفطار، فعلشان كده حبيت اقول لكم ان انا بضربه كده وبشيله في الفريزر. ولما بحتاج العلبه اللي في الفريزر بنزلها قبليها بيوم تحت في التلاجة من تحت، على بال الصبح بتبقى فكت كده، وبقدر اخد منها اللي انا عايزاه قبل ما الفول يخلص. بكون جايبه غيره وعاملاه، لان ده من الاساسيات بتاعه الفطار بتاعتنا هنا. تمام. خلصت بقى وشلت الحاجه. دلوقتي بدات بقى ايه انضف في البوتاجاز بتاعي. طبعا الفول طبعا كان بايت بقى على البوتاجاز، كنت مهديه عليه النار خالص خالص خالص، لانه اخد وقت طويل جدا. فنزل بقى حاجات كده على البوتاجاز بصراحه. وطبعا انتوا عارفين البوتاجاز الابيض ده بيبقع برضو، اي نعم ما بيبانش فيه قوي، لكن الابيض ده بيصفر، فلو ما كنتش هلحقه باستمرار فتحسوا ان اللون بيغير.
خلصت المطبخ كده زي ما انتوا شايفين، وبقى شمعة فلة منورة كده زي ما انتوا شايفين. هبدأ بقى اعمل الاكل. النهاردة هعمل اكلة بموت فيها، بحبها جدا جدا جدا، واكلة اقتصادية ومش مكلفة خالص خالص خالص. كفاية انا بقى يا جماعة ايه تكاليف بصراحة. موضوع الاكل ده بقى بالنسبة لي انا بقى رخم جدا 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 والله العظيم. عايزة اقول لكم يعني التفكير في الاكل ده حاجة صعبة جدا. انا بحب الاكلات دي بقى. بحب العدس بجبه زي ما انتوا شايفين. عملت لي بس الاول كوبايه قهوه كده زي ما انتوا شايفين كده، بشربها وبمخمك كده مع العدس بتاعي. انا جبت حوالي كوبايه ونص من العدس، غسلتهم كويس جدا جدا وصفيتهم زي ما شفتوا. وجبت بصلايه متوسطه بشرتها وشوحتها بمعلقتين زيت او سمنه لو حابه، بس انا استخدمت النهارده زيت نباتي بس نوعه كويس. وشوحت فيه البصله ونزلت على البصله بالعدس كده، اديتها تشويحه ونزلت عليها بميه سخنه وحطيت التوابل بتاعتي. التوابل بتاعتي حطي التوابل اللي انت عايزاها. انا بحط ملح وبحط كمون وكزبره وبحط شطه مجروشه. ماشي. سبتها بقى. سبت العدس بتاعي يتسلق لان هو بيشرب الميه بتاعته، وبنزل عليه بالطماطم. الطماطم اللي فيها توم بقى وفلفل اخضر وكده بحبشها يعني. بصوا انا جبت البتنجان. احنا دايما لازم ناكل جنبه بتنجان، لازم، ده من الاساسي بتاعه. ماشي. انا جبت البتنجان قطعته حلقات، غسلته الاول وقطعته حلقات وصفيته. حطيت عليه شويه ملح كده وصفيته، نزل الميه بتاعته ورحت حاطه عليه، رحت مبطناه بالدقيق. ماشي. وبعدين هنزل بيه على في طاسه سخنه كده فيها زيت حامي. هنزل بقى ايه اقلي البتنجان بتاعي اللي هو متبطن بالدقيق عشان ما يشربش الزيت. وبصراحه ما شربش الزيت خالص، لان انا كان بقالي مرتين كده اجي اعمل بتنجان بصلصه كان بيشرب الزيت. فقلت النهارده هعمله بالدقيق. بصراحه عايزه اقول لكم ان الطاسه بتاعت الطاسه هي ما زودتش فيها معلقه زيت. فعلا الفكره بتاعت ان انت تبطني الحاجه بالدقيق دي فعلا فعلا ما بتشربش خالص الزيت. ماشي. بصوا زي ما انتوا شايفين كده انا بجيب فلفل اخضر بقطعه على الطماطم عشان اعمل البتنجان بصلصه، وعشان اعمل كمان العدس بجبه بتاعي، وبحط فصوص ثوم. ماشي. يبقى كده الصلصه بتاعتنا فيها الطماطم وفيها الفلفل الاخضر وفيها الثوم. انا كده خلاص زي ما انتوا شايفين كده انا خلاص بخلص بفنش في الآلية بتاعت البتنجان. وخلاص ضفت بقى زي ما انتوا شايفين كان العدس دخل في السوا. نزلت عليه الطماطم اللي بالتوابل بتاعتي اللي بالفلفل والثوم. وخلاص كده انا خلاص خلصت البتنجان. ولا لسه في بتنجان تاني؟ لسه في اخر، دي تقريبا اخر وجبة. هخلص بقى. هخلص بقى زي ما انتوا شايفين. وخلاص ده كان غدانا النهارده الحمد لله، ربنا يديمها نعمه ويحفظها من الزوال. عايزه اقول لكم ان دي من اكتر الاكلات اللي احنا كلنا بنحبها. يعني الاكله دي ما بيختلفش عليها اتنين في البيت، كلنا بناكلها وكلنا بنستمتع قوي واحنا بناكلها، ولينا طقوس كده معينه واحنا بناكلها. يعني لازم نشغل فيلم كده واحنا قاعدين بناكل من باب الاستمتاع يعني بالاكله. وعايزه اقول لكم ان احنا اساسا بنقطع بقى بصل، ولو في فلفل لو في بتاع ده، لو في بصل اخضر بقى يا سلام على البصل الاخضر بقى مع الاكله دي. حاجه كده رهيبه رهيبه مع الجو السخن، مع الجو الساقع بقى مع الاكل السخن ده، فبتحسي بصراحه بحاجه حلوه قوي. بصوا انا جبت طاسه طبعا عشان انا هعمل بتنجان بصلصه. جبت طاسه. يا تحطي فيها معلقتين زيت يا بلاش، انت كده كده قاليه البتنجان. انا نزلت بكميه الطماطم بتاعتي وببهرها دلوقتي بالبهارات اللي انا عايزاها. انا بحب اتبلها حلوه جدا جدا جدا. البتنجان بالصلصه بحب اتبله جدا وبحبه يطلع مظبوط جدا، لان انا عندي ابني عايزه اقول لكم بيعشق البتنجان بالصلصه من ايدي انا بالذات. يعني بيقول لي لما باكله من اي مكان يا ماما ما بيبقاش بصراحه بطعمه اللي انت بتعمليه. فانا بفرح بصراحه بالكلام ده قوي، وبحس ان ان انا لازم اقدمه حلو قوي و... و... ويفضل كده في الذاكره عنده ان ماما بتعمل احلى بتنجان. يعني انا كلنا على فكره هتبصي تلاقي ولادك كده، هتلاقي كل حد من ولادك ليه في الذاكره بتاعته اكله معينه انت مرتبطه بيها. ماما بتعمل بتنجان بصلصه. لا ماما بتعمل مش عارفه المحشي كويس، يعني مامتي كانت بتعمل المحشي كويس قوي قوي.
الكشري الاسكندراني بتاعنا ماما كانت بتعمله رهيب، يعني هي من اكتر الناس اللي حببتني اصلا فيه. ماما بتعمل القلقاس حلو جدا جدا. ماما بتعمل كل الاكل حلو، بس ليها اكلات كده يعني بصراحه مرتبطه كده في الذاكره عندي بيها. بصوا انا كنت مخلله الفلفل والليمون ده، ومخلله الخيار ده، وقطعنا بصل بقى وحطينا خل وشويه شطه، ويتغدينا الغدوة القمر دي. الحمد لله رب العالمين، ربنا يا رب يديمها علينا نعمة ويحفظها من الزوال. ده كان غدانا، وكان أكل حرش قوي قوي قوي، ومش مكلف خالص خالص خالص. ماشي. ايه رأيكم بقى في الأكلة الحلوة دي؟ اتمنى انكم تكونوا معانا. وما تنسوش بقى لو وصلتوا لغايه هنا بقى تعملوا لايك، وما تنساش بقى التعليق الجميل اللي انا متعوده عليه منكم. ولو اول مره تدخلي القناه نورتينا وشرفتينا، وما تنسيش تدوسي على الاشتراك عشان يوصلك كل حاجه جديده احنا بنعملها. بس كمان ده كان الغدا بتاعنا. وفكرت بقى بعد ما خلصنا الغدا، فكرت بقى ان انا اعمل الحاجه الحلوه زي ما قلت لكم. دخلت بقى عملت البسبوسه. البسبوسه سهله خالص ومقاديرها. بصوا انا معتمداها، ما بغيرهاش ابدا ابدا ابدا. ماشي. هي عباره عن ايه؟ 500 جرام من دقيق السميد اللي هو دقيق البسبوسه الناعم. بحط عليه 300 جرام من السكر. بصوا ما تقولوش ان السكر كتير. ماشي. لا السكر مش كتير خالص، مظبوطه جدا جدا جدا، احسن من اللي بتتباع بره 100 مره. يعني على الاقل انت بتقدري تتحكمي في السكر بتاع البسبوسه بتاعتك. بس عايزه اقول لكم والله رهيبه. حطيت 100 جرام من 100 جرام من السمنه. طبعا دي سمنه بلدي او سمنه انت مسيحاها على حسب، بس لازم يعني لازم في البسبوسه بالذات او الحلويات الشرقيه يعني بشكل خاص كده ان انت بتهتمي قوي بنوع السمنه، لان نوع السمنه بيبان قوي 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 في الحلويات. فننتقي بقى نوع السمنه اللي احنا هنعملها. بصوا انت بتحطي يعني حطيتي 300 جرام مع الدقيق بتاعك او مع دقيق البسبوسه. بترجعي تحطي الشربات بتاعك. هو 250 جرام سكر على 500 جرام ميه، يعني السكر نص كميه الميه. ماشي. هحطها بقى على النار، يعني هقلبها كده واحطها على النار. الشربات بتاع البسبوسه بيبقى خفيف وسخن. تمام تمام. انا طبعا خلطت السكر مع دقيق السميد زي ما شفتوا، ووزنت 100 جرام من السمنه. عملت لي حوالي 4 معالق كبار مليانه من السمنه لو انت ما عندكيش ميزان. ودلوقتي هاخد كوبايه عاديه خالص من بتاعه الشاي دي، اللي هي او من الاكواب المعياريه. تحطيها حليب، تحطي فيها حليب وتحطيها تدفى على النار، مش تسخن او تغلي، لا يا دوبك تدفى بس كده. تضيعي بس ايه لو هي ساقعه تضيعي درجه الحراره الساقعه بتاعتها شويه. ماشي. انا سبتها بقى على النار كده، على النار هاديه خالص، بس كده تضيع الساقعه بتاعت الحليب عشان كنت مطلعاه من التلاجة. ودلوقتي بخلط السمنه بتاعتي مع السكر والدقيق السميد. بصوا هفضل كده يعني اغلغلهم كده وابسهم مع بعض لغايه ما اتاكد ان كل حبايه سميد اختلطت بالسمنه. تمام. بعد ما اتاكد بقى من الكلام ده كله بنزل عليها بكوبايه الحليب، وخلاص على كده البسبوسه بتاعتي خلصت. ماشي. احنا كده خلاص خلصنا البسبوسه بتاعتنا. بصوا شكلها ده بيبقى شكلها، ما تقلبيش فيها كتير. حاولي بس تتوهي كميه الحليب مع البسبوسه بتاعتك. ما بتاخدش اي وقت. اسهل حاجه ممكن تعمليها، يعني انا عشان اتفاجئت ان جيراني مثلا بعتوا لي رساله قالوا لي احنا جايين لك، فانا طبعا يعني دي اسهل حاجه اعملها، اسهل حتى من الكنافه. بصوا الكنافه يعني سهله ازاي، ومع ذلك دي ابسط منها واسهل منها بكتير. وانا واقفه ما فيش ربع ساعه كنت مخلصاها. ما بتاخدش اي وقت، وبتقعد بقى في الفرن بتاعك. طبعا درجه حراره البسبوسه بالذات لازم بتدخل على فرن حامي. لو الفرن بتاعك مش حامي هتبوظ منك، هتبوظ يعني مش هينفع. هتبصي تلاقيها بقت نيه وما بتشربش الشربات، بتطرد منها الشربات وهتبوظ منك. فلازم تهتمي قوي بموضوع درجه الحراره. يعني انا وانا بجهزها كنت مشغله الفرن على درجه حراره عاليه. ماشي. حطيت طبعا الشربات على النار وبجهز البسبوسه بتاعتي اهي زي ما انتم شايفين. ببططها كده بايدي عشان اضمن ان هي كلها سوا واحد ومستويه مظبوطه. وبجيب السكينه بتاعتي بعمل بقى ايه التقطيعه اللي انا حباها. في ناس تحبها سمبوكسه، في ناس تحبها مربعات، على حسب. انا بحب بصراحه اعملها سمبوكسه كده زي ما انتم شايفين، بتبقى شكلها حلو جدا. سكرها يا جماعه مظبوطه جدا جدا جدا. اوعوا تفكروا ان هي
مسكره قوي، لا هي مش مسكره خالص، يعني هي السكر بتاعها مظبوط جدا ومعتدل. بصوا اي نوع مكسرات عندك هاتي، انا بصراحه ما كانش عندي غير سوداني. كان البندق بتاعي خلص، وكان ما كانش عندي لوز، يعني انا الاتنين دول لا اساسا دايما بيبقوا موجودين عندي على طول في البيت، لكن يعني عشان الحظ ما كانش موجود غير السوداني. فبصراحه طبعا الوقت كان ضيق ان انا ابعت حد ينزل يشتري او كده، و... فقلت بقى ايه اعمل باللي موجود عندي، عشان ايه انا عايزه اخلص الصينيه بدري عشان تلحق تشرب من الشربات بتاعها، عشان لما الجيران يجوا تكون هي ايه مظبوطه كده. كانت القعده جميله والله العظيم، وكانت حلوه جدا يعني. بصوا شكل الصينيه بتاعتنا رهيبه ازاي، طلعت بقى من الفرن زي ما انتوا شايفين كده، لونها تحفه تحفه. بصوا هنزل بالشربات زي ما انتوا شايفين، كل ما تحطي الشربات كل ما هتتشرب. ده من ضمن نجاح البسبوسه بتاعتك على فكره، لو ما اتشربتش يبقى كده فيها حاجه غلط. ماشي، هفضل بقى احط لغايه ما تشرب الشربات بتاعها كله كله. وهي لما تشرب الشربات، لما حبايات دقيق السميد تشرب من الشربات، هتحسوا ان هي ايه بدأت تنفش كده، وهتبقى متماسكه معاكوا كده ومش مفروله، وبصراحه حاجه كده رهيبه رهيبه. بصوا خلاص هي شربت بقى الشربات، فاضل بس الحاجات البسيطه اللي على الاحرف ديت هتشربها برضو تاني. انا بقى ايه وهي طريه كده هبدا اقطعها، امشي على التقطيعات القديمه اللي انا عملتها. بس كده وهسيبها شويه، ولما اتاكد ان هي خلاص شربت كل الشربات وسبتها حوالي ساعه ولا اتنين، هبدا بقى ان انا اقطعها واغرفها في الاطباق بتاعتي. هتطلعي احلى قطعه متساويه وجميله ومنمقه كده، مش مفروله، مش بتتهري منك، مش بتتقطم منك. بصراحه صينيه بسبوسه عالميه والله العظيم. والاحرف بقى اللي هي الغامقه شويه دي انا بقى من عشاقها، عايزه اقول لكم رهيبه. احنا عايزه اقول لكم بنتعارك على الاحرف ديت، كلنا بنتعارك عليها، بتبقى